Hi يا جماعة، كيفكم؟ اليوم بهذا الفيديو احنا رح نخلي تقويم. خليكم لنهاية الفيديو حتى تشوفون كل شي وشلون طلعوا وشو سوينا وشو خبصنا. So yeah، خليكم بالفيديو. أول شي هم سووا أخذوا الصور، بعدين هي رح تبلش تنظفهم وتخليهم يكونون جاهزين حتى الدكتور يجي ويخلي التقويم عليها. وهون اجى الدكتور بلش يخلي التقويم. Okay guys, مارين خلصت and this is her reaction. Open your teeth, let's see it. Jeez, they only did the top first. Okay, Oh my god, you look so ugly. سووا الفوق، سووا الفوق. أنا صح شوفهم لأنه عن جد أنا ما شفتهم. I look like a nerd. احكي شيء. Babe. على مود أنا سويت، oh my god شكلي كثير بيضحك. أنا سويت أسناني مو دفعت فلوس، مارلين بدها تخسرني هسه جيت تاكل، أنا ما أقدر آكل. Your money? Oh my god. Yeah. شكلي بيضحك، حرفيا شكلي بيضحك. والله شو هي؟ وهون اختي اجت، حبيت اخذ ردة فعلها لانه هي كمان ما شافتهم. So yeah، هيك حتكون ردة فعلها. Are you ready? Only the top ones though. Come, close. Yeah. They look ugly, huh? إذا أنتوا كمان عم تسألون نفسكم ليش بس الفوق، ليش التقويم صار بس فوق؟ لأنه أني سناني من تحت معدلين، ما بيهم كلش إنه خربطيشن، so خلوا الفوق إنه قبل الجوا أو التحت. بعد فترة أو موعد الثاني أو الثالث راح يحطون الجوا، بس أول إشي هم بلشوا بيه اللي هو الفوق. Okay، حرفيا أنا بالمدرسة، شوفوا شكلي شلون بحكي، عبالي مسوية filler تبع الشفايف. مبين انه انا مسوية filler الشفايف تبعي تبع الفوق. Okay، المهم اني بالمدرسة اعصابي ما بعرف شلون الكلام ده يطلع، انه عن جد بيألمون منا اكثر اشي. كل شوي لازم اسوي هيك انا متعدلها. المهم اني اليوم كل شي مو اكله، كل شي حرفيا ماكو ببطني. انا جوعانة كتير بس ما اقدر اكل اي اشي. راح اطلع علكة واكل قدامكم واشوفكم شلون. ما اقدر حتى اكل علك. انه اني ما اقدر، شو يسموها؟ I can't bite، يعني ما اقدر انكز، ما بعرف شو يسموها بالعربي، بس I can't bite. المهم I can't bite. المهم أنا حبطل أحكي، راح أروح أدخل على الصف، راح أشوفكم بالبيت وأشرح لكم الباقي. أشوفكم بالبيت. Okay يا جماعة، أنا حرفيا رجعت من المدرسة، نمت، أكلت شوربة لأنه ما أقدر أكل أي شيء، لأنه حرفيا ما أقدر like biting. المهم أنا ما أقدر أحكي هواية، أصلا أكره أحكي هسه حاليا. وألم، ألم هون وألم هون باللحم، دا يطلع لأنه من التقويم صار يتحسس. المهم أول ما خلينا التقويم أني أصلا ما حسيت إنه هم قاعدين يخلون التقويم. شيء أني اكتشفته كمان إنه لما شوفوا ما أقدر أوصل لهون حرفيا، that's it، ما أقدر أوصل لهون، I can't. المهم هالاشي مزعج كتير. تاني شي ممنوع عليك. تالت رابع اشي، أنا لما كانوا يخلون التقويم أنا ما حسيت، أنا فكرت قاعدين ينظفون أو شي like الأسنان، بس بعدين لما قمت أكو تقويم بثمي، I'm just like ها وين؟ المهم راح أبطل أحكي لأنه لما تسوون تقويم راح نكون إنه ما يصير ناكل هواية أشياء قوية، حلويات، أي إشي راح يعلق بالأسنان أو بال wire تبعنا. الجزر ممنوع، بيتزا لازم نقطعها بالأخير شوية من أسنان الورا، تفاح لازم نقطعها كمان ناعم أو صغير، أشياء تكون طرية ناعمة، هذول كلهم فينا ناكلهم. أشياء تكون كلش واحد سهل ياكلهم على مود لا نتصعب التقويم علينا. إيش وقت أني فيني أشيل التقويم؟ التقويم أني راح يضل إلي من هسه إلى سنة ونص، يعني سنة ونص أنا لازم أخلي التقويم. إذا هم صاروا قبل بوقت then yeah، يعني سنة وشوية، بس هم قالوا لي سنة ونص راح يضلون عليا. أني كل شهر أني لازم أروح أغير التقويم، يشيلوهم ويحطون جداد. فيني اختار اللون تبع التقويم. أني أول لون اخترته كان بنفسجي، بس ما بيبين كتير لأنه اللون مو كلش يبين you know? هم بنتيكم خيارات شلون انتو بدكم تدفعون، إذا بدكم تدفعون كلها بنفس الوقت، إذا بدكم تدفعون شهري. أنا بالنسبة لي اختاريت شهري. أنا لازم أدفع إنه هيك مرتين بالشهر. أكون صريحة وياكم، التقويم بأزون، بس فينا نستحمل على مود بالنهاية بس نشيلهم يكون عندنا أسنان كلش حلوين أكيد يعني. so إذا فيكم تسوون التقويم مالتكم روحوا سووهم، لأنه عن جد مناح ومو سيئين أبدا. بس حبيت أقول إنه هم غاليين، لأنه أني أسناني ما كانوا كلش سيئين أبدا، بس still شرجوني هواية. so yeah، بس حبيت أحكي هذا الإشي. قبل ما أنهي الفيديو حبيت أقول أني كلش آسفة إذا أني استفزتكم بهذا الفيديو من الطريقة اللي أني دحكي بيها، بس عن جد أني ما أقدر أسيطر شلون ديتحرك، لأنه عن جد شي مختلف علي. يعني هذا هو ثاني يوم إلي وشوفوا شكله، شكله مو حلو. so آسفة كتير إذا استفزتكم بالفيديو، بس صدقوني مو بإيدي. وبس حبيت أقول لكم إنه لهون نهاية فيديو اليوم. إن شاء الله حبيتوا الفيديو واستفدتوا شي، وحبيت أوديكم ويايا. وبس أنا بحبكم كتير كتير كتير، بشوفكم بالفيديو الجاي. انتظروا حتى نخلي تقييم الجوا ونشوف شلون الشعور مالتهم، هل راح يكون نفس الإشي أو مختلف. so yeah، وبس أنا بحبكم كتير كتير كتير، بشوفكم بالفيديو الجاي. bye.